لو الحكاية فيها إن فيتو. بمحاور عدة أهمها هي المحافظة على هذه البلد متماسكة مترابطة قوية كي تعود منارة للشرق والمبادئ له حقكم بالاحترام والتقدير. السيدات والسادة الحضور، إننا اليوم اجتمعنا تحت راية واحدة ألا وهي راية مصر. مصر التي ذكرها الله سبحانه وتعالى، مصر اللي ذروها وباركوها رسل الرحمن. افتخروا ببلدكم، إنها ليست صدفة أن تكون مصر هي أول دولة على كوكب الأرض منذ آلاف السنين. إن بلدكم راحة الأمن والأمان، فقد اختص الله مكانين فقط في الأمن والأمان. المكان الأول هو بيت الله الحرام، وأول بيت وضع للناس في مكة، والثاني مصر بطولها وعرضها. بسم الله الرحمن الرحيم. ادخلوا مصر